بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم جميعا، اهلا وسهلا ومرحبا بكم عندي. درت لكم اليوم هاد la petite vidéo باش نعلن عن افتتاح قناتي جديدة مطبخ ام منير. نتمنى كاع من الاخوات اللي كانوا مشتركين عندي في القناة الاولى ترجعوا تدخلوا عندي وترجعوا بقوة كما رجعت لكم تاني نتوما رجعوا لي. واللي راح تشوف في la vidéo تاعي ولا تكتشف قناتي لاول مرة نقول لك مرحبا بك، وان شاء الله نكون عند حسن ظن الجميع. راني تاكله على ربي وعليكم خواتاتي، مني النشر والمصداقيه ومنكم الدعم والتشجيع. قناتكم وراكم تعرفوني بشهادة الجميع وبشهاده المتتبعات نتاع القناة والاوفياء للقناة. عمري ما وحده دارت لي تعليق على وصفه جربتها وما نجحت لهاش، ولا راكم تعرفوا اللي كاين. كاينه حاجة خواتاتي بغيتكم كاع تقولوا معايا حسبي الله ونعم الوكيل في كل من اذاني، في كل واحد تسبب لي اني انقطعت على القناة تاعي وحبستها. كاع اللي شارك من بعيد او من قريب نقول لكم حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. لو كان تبقى بينكم وبين الجنة غير الذنب اللي اقترفتوه في حقي مانيش مسامحتكم. وهذه هي خواتاتي، نحلوا صفحة جديدة ونبدو من جديد. والمشتركات التوعية الوفيات للقناة نقول لكم صحيتو، الله يحفظكم والله يخليكم ليا ان شاء الله. راني متونسه بكم والقناة قناتكم، وغادي ان شاء الله نولي نحط لكم وصفات ولا نعمل فيديوهات بمعدل زوج تاع les vidéos par semaine، يعني في كل اسبوع ندير زوج تاع les vidéos. غادي نحدد لكم ايام نيشان تاع النشر ونقول لكم على الوقت ثاني التوقيت اللي نحط فيه les vidéos تاوعي، هكا باش تكونوا متبعيني. تهلاو في رواحكم، بقاو على خير، والى الملتقى في القريب العاجل ان شاء الله.